فيديو اليوم عن فرشة التقشير الجاف أو الدراي براشنج. عايزة أتكلم عنها لأن هي ترندي، فأنا هقول هي فعلا مفيدة ولا لأ، والفرق بينها وبين المضروب، وحابة أقول كمان إزاي بنستخدمها أو إزاي أنا استخدمتها. فتعالوا نشوف. طبعا الكلام ده للستات اللي بتاخد بالها من بشرتها، البنات كمان، والمامي اللي بتاخد بالها من بشرة بنتها. فأول حاجة المضروبة، أنا طبعا كنت بدور عليها باستماتة، يعني دورت عليها لما قلت فين هي. المهم لقيتها، هي طبعا ده شكلها، ده بلاستيك مش أصلي. استخدمتها؟ لا، ما استخدمتهاش. طيب مفيدة؟ والله في ناس قالوا استخدموها وكانت اوكي معاهم، ولكن انا بشرتي حساسة جدا فما اقدرش استخدم الشعر ده على جلدي. دي المضروب، وفي طبعا اشكال تانية. دي الالماني، تقريبا 4 سنين جبتها، من 4 سنين. هي شعر طبيعي، بتستخدم على الجسم جاف، مبلول لا. تستخدميها وتاخدي دش، ويفضل الصبح لانها بتنشط الدورة الدموية، يفضل. وطبعا بعد الدش بتحطي كريماتك المفيدة او الزيوت المفيدة، سواء بقى الزيوت دي للسلوليت او للخطوط البيضاء او انه هي كترطيب. وهي كده بتتفك. طبعا ده علشان الظهر. استخدامها طبعا كده دائري، ولو هنعملها كده ضد الجاذبية الأرضية ناحية القلب. تمام. فهي دي الألماني، وبتستخدم جافة، وكمان انت ممكن تغسليها وتحطيها في البلكونة او يعني فين ما بتنشفي. المهم دي الألماني خلاص. دي الصبار. الصبار استخدامها تحت الدش، طبعا كمان في الصبح علشان تنشط الدورة الدموية جوه الدش. طبعا الشاور جل او انت بتستخدمي ايه انا مش عارفة. ف من فوق لتحت وبشكل دائري، من ناحية القلب وبشكل دائري. لازم تتغسل، دي لازم تتغسل لان هي بتستخدم جوه المية. بعد كده بتحطي زيوتك او كريماتك اللي بتحبيها. ويقال انه هي طبعا بتقضي على السلوليت والخطوط البيضاء. انا مش ما كانش عندي، بس انا ما بقاش عندي لانه انا بهتم. ف... يعني انت لو انت مامي بتهتم ببنتك من الفترة اللي هي في المراهقة فيها وبتعلميها. فبس في بقى واحدة تانية ليها بروز كده او كده، يعني بلاستيك عالي كده، دي بيستخدموها للسلوليت. انا معرفش ده حقيقي ولا لا، انا ما استخدمتهاش حقيقي. فده بالنسبة للدراي براشنج واستخدامي، وهل هي مفيدة ولا لا، وهل وشكلها. في طبعا من دي الألماني نفس الشكل كده ومضروبة. يعني خدوا بالكم من الموضوع لأن بيبقى مكتوب عليه. يقال، أنا ما عملتش كده، يقال إنه ممكن تغيريها كل 6 شهور يفضل. يعني أنا ما عملتش الكلام ده. ف انتوا بقى شوفوا صحة الموضوع، أنا ما أعرفش، واللي عنده إضافة يضيفها لي، أنا كمان بهتم. طبعا هي بتشيل الجلد الميت أكيد لأنها بتقشر. هي بتخليش فيه جلد وزة أكيد لأن هي بتقشر الجلد اوريدي. فده استخدامي ليها، ودي النصايح بتاعتي وتجربتي. وانا
اعتقد اني غطيتها يعني عن تجربة. فبس اللي عنده اضافة يقولي في الكومنتس، واللي عنده معلومة يديني منها، علشان انا كمان بحب اهتم. باي.